السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موعدكم مع نشرة لهذا اليوم 17 من آذار عبر صوت شبكة راديو عرب الدنمارك لنقل الأخبار المنقولة من اللغات الدنماركية إلى اللغة العربية وبعض الأخبار العالمية والعلمية. من مكتب شبكة عرب راديو الدنمارك بالتعاون مع مكتب نادي الشباب هورسلوم، مني أنا الإعلامية أسماء بالتعاون مع الزميل أبو الأمين نقدم لكم موجزا لأهم نشرتنا لهذا اليوم. أهلا بكم وطاب يومكم. في هذه النشرة نعلم المستمعون والمستمعات بأنها هذه النشرة الأخيرة لهذا الأسبوع، وإن شاء الله سنتواصل معكم بنشرات جديدة في الأسبوع المقبل، أي اليوم الاثنين إن كان في العمر بقية. أيضا نوجه أيضا خبرا بأن إن شاء الله سيكون منتصف شعبان هذا اليوم، فمن صامه قد فاز بأجر نصف الشعبان، ولم لم يصم هذا اليوم فطبعا ينتظر الصيام بعد منتصف شعبان، لأنه البعض يعني الأقوال أنه يقال أنه من المحبب أن يصوم الشهر بالكامل بداية من شهر شعبان، لأن الرسول عليه الصلاة والسلام كان يصومه، وحينما ينتصف شهر شعبان يفضل أن ينتظر شهر رمضان المبارك حتى يكون فرق بين شهر شعبان وشهر رمضان. عاهده الله علينا بالأمن واليمن والبركات وضياء في الوجه وسعة في الرزق ومحبة في قلوب الخلائق يا رب العالمين. اجعلنا اللهم منهم ومن الذاكرين والمستغفرين. غفر الله لي ولكم ولوالدينا أجمعين وكل من له حق علينا. قولوا آمين. وبداية في هذه النشرة من الأستاذ عبد الله الوديان في الدنمارك، حيث كتب عبارة جميلة: كل شخص لديه قصة حزن بداخله، وأيضا كل شخص بداخله تعب ومن التضحية دون نتائج، كما أضحي أنا يعني في وقتي وفي عملي ومساعدتي للآخرين مجانا طيلة عدة أعوام يعني. وشخص يبكي كل يوم على أشخاص رحلوا من الدنيا، وشخص يعاني من الغربة حتى وهو بين أهله وعشيرته في الدنمارك يعتبر غريب، وأشخاص يقرؤون هذا الكلام ليجدوا أنفسهم في بعض السطور هي الدنيا، ولهذا سميت بدنيا. فقد خذ نفسا عميقا وقل الحمد لله، القادم أفضل بإذن الله. لا تصدق بأن أحد لا ينقصه شيء. تأكدوا بأن الحياة تأخذ من الجميع، لا سعيد إلا من أسعده الله، فالله هو الذي أضحك وأبكى، وهو الذي أسعد وأشقى، وهو الذي أغنى وأقنى. فالسعادة ليست بالزواج ولا بأولاد ولا بالأصدقاء ولا بالسفر ولا بالشهادات ولا بالمباركات ولا بالمناصب ولا بالرفاهية ولا بالبيوت. السعادة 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 هي بمعنى كل السعادة في اتصالك بالله قولا وعملا. درب نفسك على كثرة طرق باب الله حتى يبقى الحبل ممدودا بينك وبين الله. هذه هي السعادة الحقيقية، وأسعد الله أوقاتكم في كل زمان ومكان. شكرا أستاذنا وحبيبنا عبد الله الوديان الذي منحني أيضا وقلدني وسام التكريم من طبعا منظمة العالمية للسلام، شهادة تكريم للصحافة.
وأضيف على كلمة الأستاذ عبد الله الوديان أن السعادة هي ليس فقط بصيام شعبان أو استقبال رمضان عدة أيام وليالي ويكون قلبه يعني غير مهيأ لمسامحة الآخرين. فقبل قدوم رمضان وقبل اعتذار البعض وطلب المسامحة من بعضهم، طبعا هذا الكلام للجميع، ولي يعني أن يبدأ بنفسه ويبدأ بحاله من البداية. في كل رمضان يأتون يعتذرون ويكتبون كلمات مسامحة قبل رمضان بأسبوع على صفحات السوشيال ميديا، ولكن باقي السنة ماذا يفعل؟ يستغيب، ينم، يحقد، يحسد، لا يسامح أحدا. فأي إسلام وأي صيام؟ ونبدأها هذه النشرة من أخبار الصباح في الدنمارك. ماذا ذكروا في الصحف وأيضا في الأخبار ذا تي في 2 الدنماركية، المحطات الدنماركية. ونشكر المترجمون للغة الدنماركية إلى اللغة العربية، حيث ذكر أن من أخبار هذا الصباح أن الدنماركيون يضعون عدادا قياسيا من الساعات في عملهم، ولم يتم وضع ساعات كثيرة في العمل كما كان الحال في الأشهر الثلاثة الأخيرة من عام 21 الماضي. وتظهر الأرقام الصادرة عن هيئة الإحصاء الدنماركية أنه في الربع الأخير من عام 21 الماضي تم إنجاز العمل لأكثر من مليار ساعة، وهذه زيادة بنسبة 1% على الربع الثالث من عام 21 الماضية. وفي الوقت نفسه كانت أعلى عدد ساعات عمل على الإطلاق. أحد التفسيرات هو أن التوظيف حاليا عند مستوى قياسي، هذا يعني أن هناك أيضا المزيد من الأشخاص الذين يمكنهم المساهمة في عدد ساعات العمل وفقا لإحصائيات الدنمارك في الربع الأخير من عام 2021. وكان هناك في المتوسط أكثر من 3 ملايين موظف، كان ذلك 1.3% أكثر من الربع السابق. وفي خبر آخر أعلن عن مؤتمر صحفي يوم المساء يوم الثلاثاء عن يعني رئيس طبعا منظمة الصحة في الدنمارك سون هيدريس فورمان، وهو يقترح على الحكومة تخصيص 6.8 مليار للفترة بين هذا العام 22 إلى 28. يعني بعد 6 سنوات تود الحكومة رفع مستوى الطلب النفسي وتحسين ظروف النساء الحوامل وتوظيف المزيد من الأشخاص في رعاية المسنين، وما لا يقل عن 1000 عامل تمريض جديد في المستشفيات العامة الحكومية. ستبدأ المفاوضات بشأن إصلاح الرعاية الصحية الجديدة الأسبوع المقبل. ووضعت الحكومة بعض النقاط للإصلاح، وهي الكحول. يجب على الأطفال والشباب أن يشربوا كميات أقل من الكحول، لهذا تقترح الحكومة رفع الحد الأقصى لسن بيع الكحولة 18 عاما، ويجب أن يكون عمر الإنسان 16 عاما ليتمكنون من شراء علبة البيرة، و18 عاما يتمكنهم من شراء المشروبات الكحولية القوية. يعني يسألون الشاري إذا كان شابا كم عمرك، هذا المعنى، أو يظهر بطاقة البرسون نمبر. وأيضا ذكر في مؤتمر الصحفي عن التدخين. لا يجب على أي شخص ولا بعد عام 20 يعني 2010 يعني أن يدخن. وتهدف الحكومة إلى ألا يستخدم أي شخص مولود بعد عام 2010، عفوا، يعني إذا عمره 2010 يعني تاريخ ميلاده 2010 إلى غاية اليوم يعني 22 ممنوع يدخن، يعتبر صغير في العمر.
وأن منتجات النيكوتين وذلك ستناقش مع الأحزاب البرلمانية كيفية تحقيق ذلك، وهي في هذا الصدد مفتوحة إذا لزم الأمر لفرض حظر على بيع منتجات النيكوتين للأشخاص المولودين بعد عام 2010، يعني بيكون عمره 12 سنة، فكيف يدخن ويشتري دخان؟ هاي معناها. مستشفيات محلية: تقترح الحكومة إنشاء 20 مستشفى محلي جديد، عندما قدمت الحكومة خطتها لإنشاء 13 مشفى محليا جديدا في الدنمارك. ومن أخبار الدنمارك أيضا: وصل استهلاك الدنمارك للغاز الطبيعي إلى أدنى مستوى منذ عام 90 إلى غاية 20، وتم توزيع إجمالي استهلاك الطاقة في الدنمارك بأكثر من 650 بيتا جول على عدد من مصادر الطاقة المختلفة مثل المنتجات النفطية والطاقة المتجددة والغاز الطبيعي. بلغ استهلاك الدنمارك من الغاز الطبيعي في عام 20 سعة 87 بيتا جول، وهو ما يمثل حوالي 13% من إجمالي الاستهلاك. وصرحت أيضا ميتي فريدريكسون في مؤتمرها الصحفي عن الشباب أيضا أنها تريد الحكومة خلق جيل خالي من التدخين، وأنها ستقوم طبعا بالمؤتمر الصحفي، حيث تسربت بعض المعلومات للإعلام أنه ستحظر الحكومة جميع مبيعات التبغ للذين ولدوا عام 20 كما ذكرنا، وستقوم طبعا بإلقاء مؤتمر صحفي بهذا الأمر، وخاصة عن الشباب الذين تتراوح أعمارهم أقل من 18 عاما. وكشفت محطة التي في 2 أن المقترحات هي جزء من اقتراح الحكومة لإصلاح قطاع الصحة، والذي ستقدمه كل يوم ثلاثاء الساعة 5 مساء. كما ذكرنا يوم أمس كان هذا الجدال في المؤتمر. ويقول مراسل تي في 2 الدنماركي: هذا يعني أن كل شخص ولد عام 2010 فيعني عمره 12 عاما لن يكون قادرا على شراء التبغ، ولن تكون قادرا على شراء الكحول من المتاجر المبيع بالتجزئة إلا إذا كان عمره 18 عاما. إصلاح الرعاية الصحية الذي يهدف إلى معالجة التحديات الكبيرة في نظام الرعاية الصحية طبعا. ونتحول إلى الزميلة ماذا عادت إلينا من أخبار. قانون الحصص يمنع العديد من المتقدمين الحصول على التعليم التربوي. من ناحية هناك نقص كبير من المتعلمين في خدمات الرعاية النهارية، ومن ناحية يتم رفض المئات من المتقدمين للحصول على التعليم التربوي. تظهر الأرقام الجديدة أنهم في حين تم قبول 1.116 في العام الماضي في تعليم المساعدين التربويين، تم رفض 1.231 طلب للتعليم، وهذا بسبب قانون الحصص. الطلاب يمكن قبولهم وهذا يتم الاتفاق عليه مع البلديات، لكن رئيسة المدارس تقول يمكن تجاوز الحصص. تستطيع البلديات قبول المزيد من الطلاب أو الدخول في اتفاقيات تدريب مهني أكثر من الحصة إذا كانوا يريدون توظيفهم بالفعل من الدورة الأساسية. يسجل التضخم المالي أعلى قفزة له منذ أكثر من 30 عاما في فبراير. ارتفعت أسعار المستهلك المعروف أيضا باسم التضخم المالي بنسبة 4.8% مقارنة بالعام السابق، وفقا لأرقام من مكتب الإحصاء الدنماركي. هذه هي الأكبر زيادة في عام واحد منذ عام 1989. ومن أخبار العالم اخترنا لكم عبر موقع CNN بالعربية حول كورونا: لا تفكروا ولا تغمضوا أعينكم أن حرب روسيا وأوكرانيا ستقضي على فيروس كورونا وتغطي عليه،
بل أعلنت CNN بالعربية والرئيس التنفيذي لفايزر سيكون هناك حاجة لجرعة رابعة من لقاح كوفيد 19. وذكرت أيضا CNN بالعربية أن المساعدة في درء مواجهة أخرى من كوفيد 19 سيحتاج الناس إلى جرعة رابعة من اللقاح حسب ما أعلنه الرئيس التنفيذي لشركة فايزر إلبرت بورلا لشبكة CBS يوم الأحد الماضي. وقال بورلا لبرنامج فيس ذا نيشن على شبكة CBS أن العديد من المتحورات في طريقها، وكان أومكرون أول متحور قادر على التهرب بطريقة ماهرة من الحماية المناعية التي يقدمونها. وتصديقا لهذا الخبر، أعلنت منظمة الصحة العالمية في الدنمارك عن إعلان عن 25 حالة وفاة بكورونا في الدنمارك، وإصابة 9585 إصابة بفيروس كورونا في الدنمارك. إذا العدد يصعد وينخفض بشكل يومي. من الأخبار العالمية أيضا الكحة. الكثيرون يعلمون أن الكحة هي مرض وأنها مزعجة، وأن يعني هذا السعال يعني يتذمر منه الحاضرون والذين يكونون جالسون مع الشخص. لكن ما هي فوائد الكحة والسعال وما هي أنواعها؟ نستمع. طبعا أكد الدكتور حسام موافي الأستاذ الحالات الحرجة بكلية طب قصر العين أن الكحة عرض وليس مرض، محذرا من تناول أدوية السعال دون استشارة أي طبيب. وفوائد الكحة لها فوائد. وقال موافي خلال استضافته ببرنامج باب الخلق تقديم الإعلام محمود سعد أن ما لا يعرفه البعض عن الكحة أنها لها فوائد متعددة، أبرزها الكشف المبكر عن المرض والأمراض، وطرد الأتربة والأبخرة السامة من الممرات الهوائية في القصبة الهوائية، وإخراج أي شيء عالق بالقصبة الهوائية قد يؤدي إلى الإصابات بمشكلات أكثر تعقيدا مثل النزيف الرئوي. وقرأ طبعا حسام موافي يكشف عن سبب غير متوقع للكحة الجافة وأمراض تكشف عنها الكحة، حيث أنه يوجد خلل في الكثير من الأعضاء الحيوية مثل أمراض القلب والرئة والمريء والصدر والمعدة، بالإضافة إلى أنه ينتج أيضا عن مشكلة نفسية. وحدد موافي أبرز الأمراض التي ينذر بها السعال، وهي أمراض التهاب الشعب الهوائية والالتهاب الرئوي والالتهاب البلوري وارتشاح على الصدر وحساسية الصدر وأمراض القلب. ولكن أنواع الكحة ذكر أنه يعاني الكثيرون من هذه الأمراض، ولكن يصفون لهم علاج مناسب. وهي أنواع الكحة تشمل 4 أنواع: الكحة الجافة وتحدث بسبب وجود شيء عالق في القصبة الهوائية يعيق عملية التنفس، والكحة النباحية وتشبه صوت نباح الكلب، والكحة المصحوبة بالرغاوي وتنذر بهبوط الجهة اليسرى من القلب، تكون مصحوبة بالتهاجن وصعوبة التنفس، والكحة المصحوبة بالبلغم. يعتبر طبعا إخراج الرئة من الأسباب المختلفة للمعاناة من الكحة المصحوبة بالبلغم، والذي تختلف كميته من مريض لآخر. ويعني قد يهم الإنسان كحة مع بلغم أسبابها وطرق علاجها المنزلية. ولكن الكحة التي تستدعي الأطباء من طبعا في هذه يكون خروج دم مع البلغم والنهجان والاستيقاظ من النوم بسبب الكحة. ولكن ذكر أنه الأمر متعلق
طبعا قدرة رب العالمين والعلاج من الله سبحانه وتعالى. الحرب على المسلسلات الرمضانية. طبعا في حرب على المسلسلات رمضان، وهذه يعني تكون مشكلة بعدة مسلسلات لرمضان هذا العام، حيث بدأت المنافسات بين مسلسلات رمضان 2022 هذا العام، وطرح معظم طبعا صناع الأعمال التلفزيونية المقررة مشاركتها في رمضان الجاري اللي هو القادم. وهذه طبعا يعني تظهر أنه يوجد مسلسلات كثيرة أكثر من عدد أيام شهر رمضان، ولكن يعني هذه يعني مسلسلات غريبة نوعها، بيت الشدة وملف سري وجزيرة غمام والمشوار وفاتن أمل حربي. شو هالمسلسلات هاي؟ ملف سري يعني مكتوب علي، سوتس، الكبير أوي 6. يعني هاي مسلسلات رمضانية أم هي مسلسلات أيام عادية؟ يعني لا نعرف ماذا يجري. ولكن العديد من الانتقادات قد حصلت لبعض المسلسلات، حيث ذكر الإعلامي عمرو أديب طبعا تعليق على هذه المسلسلات، وخاصة مسلسل للسيدة الفنان الذي تعتبر نفسها فنانة يعني إلهام شاهين. نستمع الأزهر ماذا يقول. الأزهر الشريف يأمر بمنع عرض مسلسل طلوع الروح لإلهام شاهين وفي شهر رمضان المبارك القادم، وطبعا نظرا لما فيه من تشويه للإسلام والمسلمين، ويعني جزا الله القائمين على ذلك. نشكر الأزهر على حرصه وتفهمه وانتباهه لهؤلاء. وبهذا الخبر اقتربنا من نهاية هذه النشرة أيها المستمعون والمستمعات، على أمل أن نلتقي بكم يوم الاثنين القادم، إلا إذا وصلنا أخبار عاجلة سنقوم بإرسالها على الفور. لا تنسوني من صالح دعاكم، ودمتم في صحة وعافية ورعاية الله وحفظه. ولا طبعا نشكركم لحسن الإصغاء. وفي نهاية النشرة من صوت شبكة عرب راديو الدنمارك، مني أنا أسماء بالتعاون مع الزميل أبو الأمين، نستودعكم الله على أمل اللقاء بكم في نشرات أخرى. دمتم بحفظ الله ورعايته، وجمعة مباركة، وإلى اللقاء.